السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيرما أراضي في لحية، مرة جديدة، مكان جديد وفيرما مميزة جديدة خاصة بالناس اللي بغات الفيرمات من الحجم المتوسط، الناس اللي بغات تجي تجلس في الفيرما ديالها ترتاح فيها وفي نفس الوقت عندكم كلها مجهزة بالأشجار. 1200 شجرة مختلطة بما فيها البعويد، بما فيها الحامض، بما فيها الرمان، بما فيها الكرموس اللي هو التين. وبطبيعة الحال المنزل ديالنا ها هو كاين فيها، والبئر كاين وهي كاملة مجهزة بلا كوتا كوت. هاد الفيرما هذه هي جات في نواحي مدينة تيفلت، والمسافة بينها وبين الطريق المعبدة 500 متر فقط. خليكم معايا في الفيديو اليوم، غادي نتساراو في هذه الفيرما اليوم، نشوفوا شنو كاين فيها ومن بعد نعرفوا الثمن. يلا نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نبداو بها، كيبان لكم بان هذا هو المدخل الرئيسي ديال الفيرما ديالنا. كتشوفوا راه عندها الباب هنا بالحديد زائد السور، وهذا الباب ديال الجيران اللي كتشوفوا فيه هنا بطبيعه الحال. وهذه هي الطريق الرسميه اللي كتجبني من الكودرون. بطبيعه الحال هاد الطريق هذه راه غادا مكمله، نوريكم الجهه الاخرى. ها هي كتبان لكم غادا ديريكتومون كتمشي من هنا وكدوز حدا الجيران اللي كاينين تماك ومشات مكمله. هاد الناس عاد شراوها هما كذلك هنا، والناس راهم شارين الارض ديالهم لهيه. يلا فين غادي نمشيو ندخلوا لداخل الدار. بمجرد كندخل كيبان لي بانه عندنا السياج على الجهه اليسرى، هو واضح لكم بالبيكيات ديالو، وبطبيعه الحال على الجهه اليمنى كذلك. وهنا هذا المكان هذا كله مغروس بالاشجار ديال الزيتون حتى كنوصلوا للمكان اللي فيه الارض. هذا الجزء هذا اللي كتشوفوا فيه ولا هذه الطريقه ديال خاصه فقط بالفيرما ديالنا، ماشي طريق مشتركه، لان الباب خليناه من مورانا. وكتشوفوا الدار ديال الجيران راه كاينه على الجهه اليمنى، مازال غادي نشوفوها كذلك. يلا نمشي لهيه ونوريكم هذا المكان اللي دخلت منه، هو اللي كنت واقف فيه قبل قليل، هو هذا اللي كتشوفوا كما وريتكم السياج على الجنبات بجوج الاشجار ديال الزيتون. وكتشوفوا بان الكهرباء متوفره عندنا. هذا هو المكان الخاص بالكهرباء، هو هذا واضح لكم. دابا يلا نمشيو نكملوا الفيرما لداخل. معلومه اضافيه، انا غادي مع الطريق باش ندخل للمكان لداخل، وكيبان لكم بانه راه كله هنايا غادي بالاغراس ديال العنب كما شفتوا راه هنايا. اما الا درت للجهه الاخرى كيبان لي كله كذلك غادي باغراس ديال العنب حتى كنوصل للمكان اللي فيه الباب. كنوصل لهذا المكان هذا كنلقى عندي الطريق راه مكمله حتى كنوصل للمنزل اللي غادي نشوفوه ان شاء الله. وكنلقى الشكل ديال الفيرما ديالنا من هنا على هذا الشكل هذا واضح قدامكم. وهذا السور او الحد بالضبط اللي كيفرق الفيرما ديالنا مع الجيران. هذه هي الدار ديال الجيران من هذا الجانب هذا هو. يلا هادو كلهم اللي كيبان لكم تما كما قلت لكم 1200 شجره مختلطه، واللي بدات كتعطي ولله الحمد الغله ديالها. وراونا بطبيعه الحال الفيديوهات من السنه الماضيه كيبان لنا فيهم البعويد حيدوا منه كلاوه وباعوا منه كذلك. حنا غادي نتسراو فيه بشكل كامل. شنو بان لكم، نمشيو جهه المنزل او نمشيو لهذاك المكان؟ كنظن بانه نمشيو نشوفوا هذه الفيرما ديالنا من هذا الجزء هذا، وغادي كنتسراو فيها ومن بعد نرجعوا نشوفوا المنزل على بركه الله من هنا. اول حاجه غادي نبداو بها من بعد ما جينا هذا كل المكان اللي كنت فيه حاليا، وقلت لكم هذا هو السور ديال الجيران. كنجيو كنلقاو عندي 5 ديال الخطوط، 1 2 3 4 5 ديال الخطوط ديال الاشجار ديال الاجاص ديال البعويد. هادو كلهم كاينين هنا ومشاو حتى للنهايه ديال الفيرما ديالنا اللي من الجهه الاخرى. كما قلت لكم هنا المساحه ديال هذه الفيرما هذه هي 1 هكتار و2000 متر، وبطبيعه الحال راه كلها مغروسه من هنايا كيف ما شفتوا باينه لكم هاد الجهه. نمشيو لذاك المكان ديالي. ملي كنوصل لهذا المكان كتبان لنا الاشجار ديال الاجاص ديالنا هي هذه اللي كتبان لكم هنايا تبارك الله ما شاء الله. دابا غادي نوصلوا للمكان اللي فيه الاشجار الخاصه بالحامض كما كيبان لكم، هذا هو العدد ديالها ومشات حتى للجهه النهايه لهي. فكاين عندنا كذلك الاشجار الاخرى ديال السفرجل وكذلك اشجار الرمان غادي نشوفوها تما. قبل ما نهبطكم تما كنبغي نوريكم المناظر الجميله اللي كاينه في الجنبات ديالها. هذيك المنطقه دايره بحال واحد الواد ليس من لهي، ولكن راه من بعد الارض. ولكن غادي نرجع نوريكم الاجاص ثم من بعد نرجعوا نشوف. ها انتم تبارك الله كيبان لكم قدامكم الاجاص هنايا في الشجره. بطبيعه الحال ما كاينش غير الشجره، يعني جميع الاشجار راهم بداو كيعطيو الانتاجيه ديالهم. نمشيو لهذوك اللي انا زدت عند هذه كذلك، هي كتبان لكم تبارك الله وما شاء الله كيفاش دايره. وهذا هما كلهم اشجار ديال الاجاص اللي كيبان لكم راه صغيره الحجم، ولكن بدات كتعطي الانتاجيه ديالها. يعني السنه المقبله ان شاء الله، هذه السنه غتستمتعوا بها والسنه المقبله غتاخذوا فيها اكثر. يلا نزيدوا لتحت نشوفوا انواع الاشجار الاخرى اللي كاينه ليه. بعض الحبات ديال الحامض هما كيبانوا لكم تبارك الله هنايا. كما قلت لكم هذا المكان كله مغروس بالاشجار الحامض، وبغيت نوريكم الشكل ديال الشجره كيفاش داير، وراه كيتسقاو بشكل كامل كما واضح قدامكم. ملي كنوصل لهذا المكان هذا وكنخلي الاشجار ديال الحامض اللي تكلمنا عليها واللي في بعض الدول كيسميوها كذلك الليمون، هذا هو الشكل ديالها. كيبان لكم البئر راه هو اللي مقابل معنا في ذاك المكان. وهاد الاشجار هنايا اللي تبارك الله كاين عندنا 3 ديال الصفوف ديال الاشجار كلها خاصه بالاشجار ديال السفرجل. غنوريكم بعض الحبات فيه من بعد نشوفوا الاشجار اللي كاينين عندنا. كتبان لكم تبارك الله ما شاء الله هاد الشجره هذه ها هما كيبان لكم الانتاجيه ديالها هي واضحه قدامكم هنايا. نزيدو نشوفوا الشجره اللي حداها، ها هي كتبان لكم. شوفوا شي يبانوا لكم الحبات ديال السفرجل
واضحين اظن، واضحين لكم قدامكم هنا باينين تبارك الله. يلاه باينين حاليا. نمشيو نزيدو نهبطوا ليها. ملي كنوصل لهذا المكان هذا كتلقاوه كله غادي بالاشجار المختلطه بما فيها الخوخ، الشهديه، البرقوق، كذلك المزاح، كل هذا الخط هذا غادي بهم من هنايا حتى للنهايه ديال الفيرما من الجهه الاخرى. وهنايا فين خلينا الاشجار ديال السفرجل اللي شفناهم حاليا. اما نظرنا على الجهه اليمنى فغادي يبانوا لي هاد جوج ديال الخطوط هادو من الاشجار اللي لكم المختلطه. هنايا هاد الخط زائد هاد الخط كلهم بالاشجار ديال الرمان غاديين من هنا بشكل مباشر. وهذا الخط النهائي اللي غادي هنايا كيبان لكم راه كله خاص بالاشجار ديال الكرموس اللي هو التين اولا الكرم، راه كله غادي من حتى النهايه ديال الفيرما كذلك. اذا هذه كانت هي الجهه اليمنى. غادي نديكم من وسط الفيرما ليها، ولكن قبل نوريكم واحد الشيء هنا. كتلاحظوا بان النهايه ديال الفيرما ديالنا كانت هي هذه. كتشوفوا هذوك هما الجيران ديالها من الجهه الاماميه، ونهايه الفيرما ديالنا بالضبط هو هذا المكان هذا اللي فيه السياج. وهذا الحد هذا هو اللي كيفرقني مع الجيران. اذا واضح قدامكم. والمكان اللي جيت قبل قليل منه وتمين هابطين هو هذاك المكان اللي ليها. يلا نمشيو لوسط الفيرما من الجهه السفلى. ملي كنوصل لوسط الفيرما من الجهه السفلى كيبان لنا المنزل ديالنا هو هذاك اللي واضح قدامكم. هذه هي الجهه اللي تسالنا فيها كامله كتبان لكم. والمكان اللي كنت فيه قبل قليل هو هذاك وجيت منه. دابا الا جيتوا تلاحظوا معايا في وسط الفيرما كيبان لنا البئر هو هذا اللي كاين هنايا، والخيوط ديال لاكوتا كوت هما غاديين في جميع الجنبات لان الارض مجهزه كلها بلاكوتا كوت. الجهه اليمنى ديالها هي هذه واضحه لكم هنا، والاشجار ديال الكرم اللي هو بطبيعه الحال التين هنايا. دابا قبل ما نمشي نشوفوا الجهه اليمنى ديالها غادي نطلعوا من هنايا نمشيو نشوفوا المنزل الشكل ديالو، نشوفوا الجهه العلويه ديالها، ثم نديروا دوره من المكان الاخر. يلا نمشيو كامل. المكان اللي كنت فيه قبل قليل هو هذا، قلت لكم راه غنطلعوا واحد شويه. كيبان لكم ها هي الجهه السفلى واضحه قدامكم هنايا. انا فين جيت في المكان اللي فيه البئر. هذا هو البئر، راه محفور بالصوندا وراه مدورين به كامل هنايا السور، ثم سادينه من الفوق باش يحميوه. وبطبيعه الحال جميع الاشياء المتعلقه به دايرين هنا لداخل. انتم كتشوفوا لاكوتا كوت راه كاينه عندنا كما قلت لكم هنا في الوسط. الواد ديال لاكوتا كوت دايرينه هنايا في الوسط. يلا نكملوا الان. ما ننساش نقول لكم انا طالع كيتلاحظوا قدامي هنايا مزروعين الاشجار ديال الزيتون وسط الفيرما وفي الجنبات ديالها كذلك كاملين، وفي المدخل الرئيسي ديالها. ملي كنوصل للمنزل ديالنا من الجهه الاماميه كيبان لكم على هذا الشكل. كنلقى بان المدخل الرئيسي ديالو هو هذا. هذه بطبيعه الحال هنا كاين عندنا المطبخ، ثم كاين عندنا بيت نعاس له اولا بيت اخر، وكاين عندنا صالون كبير هنا. المساحه الاجماليه ديال هذا المنزل تقريبا حوالي 70 المتر مربع. ثم كاين عندنا الطواليت ليها. هذا من الجهه الاماميه. غادي نوريكم الجهه الجانبيه ثم من بعد نجيو ندخلوا المنزل ديالنا من الجهه الجانبيه. كيف كتشوفوا هذه هي الجهه اليمنى ديالو. كيبان لكم هنا بعض الاشجار ديال الليمون حدا، وهذاك المكان هو اللي دايرين فيه هما كذلك مسبح ديال البلاستيك تماك حاطينه من اجل الاستمتاع الشخصي ديالهم. دابا فين غادي نمشيو ندخلوا للمنزل ديالنا تشوفوه من الداخل. بمجرد كنجي كندخل للمنزل ديالنا كتشوفوا بانه كاين عندنا هذا الكولوار اللي كاين هنا، والمطبخ هو هذا اللي تكلمنا عليه. ثم كذلك كنلقى عندي الصالون هو اللي مقابل معايا هنايا. وهذا المكان مخلينا كيدير فيه جميع الاشياء المتعلقه بهم، كذلك لافابو هي واللي هي فين كاين عندنا الطواليت والدوش. غادي نشوفوا الصالون ديالنا من بعد نجيو لهذا الشيء. ملي كندخل الصالون هذا هو الشكل ديالو تبارك الله. ها انتم واضح قدامكم هنايا كتشوفوه باين لكم بطبيعه الحال، والسراج ديالو من الجهه الخلفيه. هو كل شيء واضح عندكم هنايا. ملي نخرج نلقى بان المطبخ هو هذا اللي مقابل معايا هنا. ثم هذه تقدر تعتبرها مثلا بيت النعاس. غنشوفوا المطبخ اولا نشوفوا بيت نعاس ومن بعد نرجعوا للمطبخ. بمجرد كندخل لبيت النعاس هي اللي تكلمنا عليها. ها هي واضحه لكم حتى هو السرجم ديالها راه كاين تما، ومن الجهه العلويه كذلك راه باينه لكم. اذا هذا هو الشكل ديالها. الا خرجت منها نلقى الشكل ديال المنزل ديالنا في هذا لاطيراس هذا واضح لينا من هنا اللي دخلنا معاه. والباب اللي دخلت معاه قبل قليل هو هذا. والشكل ديال الفيرما من الجهه الاماميه اللي قدامنا هي هذه. ها هي واضحه. باب الصالون اللي دخلت معاه هو هذا اللي هنايا. غنشوفوا المطبخ دابا. الشكل ديال المطبخ هو هذا واضح لكم. مطبخ صغير ولكن جميل مقاد تبارك الله. اذا هذا هو الشكل ديال المطبخ. دابا صافي شفنا الدار نخرجوا منها. بمجرد كنخرج كنشوف بان هذه الجهه الاماميه اللي مقابله معايا واضحه لكم. دابا فين غادي نمشيو كاملين الجهه اليمنى او اليسرى بالضبط ديال الفيرما ديالنا نشوفوها. وما ننساش نقول لكم بان الجهه اليمنى ديال المنزل ديالنا كتشوفوا ليه هذا هو الكشك الخاص بالتربيه ديال الدجاج. هنايا فين دايرينو وبطبيعه الحال الجهه الاخرى. دابا انا وصلت للجهه اليسرى ديال الفيرما ديالنا. كيبان لكم السياج هو هذا اللي غادي هنايا. كيبان لكم هاد جوج الخطوط هادو كلهم ديال الزيتون. المنزل ديالنا اللي كنا فيه هو هذاك، وهذا المكان هذا كله مغروس بالاشجار ديال الاجاص اللي هي البعويد. كنا سبقنا شفناها من الجهه الاخرى، دابا كنشوفوها من هاد الجهه هدايا. والحدود ديال الفيرما ديالنا هو هذا المكان هذا اللي غادي. يلا نزيدوا ليها. كنلقى الوسط
ديال الفيرما ديالنا من الجهه اليسرى المكان اللي كنت فيه قبل قليل هو هذاك اللي لهيه المنزل ديالنا هو هذاك اللي تسرينا فيه وشفناه. وهنا هذا المكان هذا هو اللي مغروس فيه الحامض او الليمون. كيبان لكم الجيران راهما من ديك الجهه، الجيران الاخرين راهما من ديك الجهه، وكذلك المناظر اللي جميله. هنايا ندوركم الجهه الاخرى المكان اللي قلت لكم فيه بحال واحد المرجع راه هو غادي ليه تبارك الله تماك داير بحال واحد الواد صغيور، يعني واحد المنظر اللي جميل تماك. نزيدو من هنايا نشوفوا النهايه ديال الفيرما ديالنا من هذا المكان. النهايه ديال الفيرما ديالنا من هنا من الجهه الاماميه ثم من الجهه اليسرى هي هذه كتشوفوا المكان غادي بالسياج هنا. وانا رجعت للمكان اللي فيه الاشجار ديال السفرجل زي الاشجار ديال الرمان هي. والمنظر من هذه الجهه ها انتم كتشوفوا المنزل ديالنا هو هذاك اللي واضح قدامكم تماك، والمنزل ديال الجيران هو هذاك اللي واضح قدامكم تماك. المكان اللي كنت فيه قبل قليل اللي جيت منه هو هذاك، وكل شيء حتى هذه الجهه هذه راها مجهزه بلا كوتا كوت. وهكذا غادي نكونوا تسارينا في الفيرما ونشوفوا الاشجار ديالاش ديال التين كيفاش الشكل ديالها. الاشجار ديال التين هي هذه تبارك الله كتبان لكم هنا، كيبان لكم راه النهايه ديال الفيرما كلها غاده بالاشجار ديال التين من هذه الجهه، الاشجار ديال الرمان هنايا، وكذلك الاشجار اللي تكلمنا عليهم هنا ديال السفرجل، الاشجار المختلطه بالفواكه اللي واللي هي الاشجار الحامض ثم الاشجار الاجاص على هذا الشكل. نهايه الفيرما من الجهه السفلى كتكون واضحه قدامنا. اذا كانت هذه الفيرما ديالنا بالنسبه لي اليوم المساحه ديالها 1 هكتار و2000 دلمتر منزلي، المساحه ديالو حوالي 70 دلمتر، مغروسه تقريبا ب 1200 من الاشجار المختلطه بما فيها الاجاص بما فيها الاشجار الحامض وكذلك الاشجار ديال السفرجل، الاشجار ديال التين وكذلك الاشجار اللي كاين عندكم هنا ديال الرمان ومجموعه من الفواكه الاخرى. هذه الارض هذه اللي بنات يدينا اليوم جات بعيده على مدينه تفلت بحوالي 14 كيلومتر، ثم المسافه بينها وبين الطريق المعبده حوالي تقريبا 500 المتر فقط. طريق رسميه كدوز من قدامها وكتمشي عند الجيران، كهرباء متوفره عندكم، والبئر حتى هو كاين عندكم هنايا كلها كتسقى ما عندكمش مشكله، ومجموعه من الاشجار ديال الزيتون اللي دايره عندنا بالفيرما بشكل كامل. دابا غادي تسولوني على الثمن الخاص بهذه الفيرما. الثمن الخاص بالفيرما ديال اليوم هو 70 مليون السنتيم. بالنسبه للناس اللي كتسولوني على الثمن بالاورو فالثمن ديالها هو 70 الف اورو تقريبا، اذا كان 1 اورو يساوي 10 درهم، وهذا الثمن هذا راه قابل للنقاش نسبيا، وان شاء الله من بعد ما غادي تزوروها غادي تعجبكم وما كاينش مشكل. دابا غادي تسولوني بالنسبه للوضعيه القانونيه ديالها. الوضعيه القانونيه ديال هذه الفيرما هذه هي ملكيه عدليه قابله للتحفيظ، كتشوفوها محدده، الحدود ديالها واضحين، ممكن تشريها وممكن تحفظها، ما عندكش مشكله بتاتا بخصوص هذا الامر هذا. كتابه عند العدول، وبطبيعه الحال جميع الوثائق ديالها موفره بما فيهم شهاده اداريه ديالها، بما فيها شهاده الملكيه، بما فيها البلان ديال هذه الارض هذه. الا عجبتكم الفيرما اليوم ما تنساوش انكم تواصلوا معنا في الارقام اللي كتشوفوهم هنا في الاعلى. طبيعه هذه الارقام هما الخاصين بفيرما واراضي فلاحيه. من بعد ما تواصلوا معنا غتحدوا مع الموعد نجيبوكم تسيروا في الفيرما تشوفوا كاع شنو كاين فيها، تعرفوا الواقع واش هو هذا اللي قلنا لكم ولا ماشي هو، باش تكونوا متاكدين بان المعلومات والمعطيات اللي كنزوروهم حنايا واللي تنقولهم هما اللي كاينين على ارض الواقع. ومن بعد ما كاينش مشكل في الامور الاخرى كامله سواء القانونيه او غيرها، لان حنايا كنساعدوكم وكنسيروكم حتى البلاصه اللي غادي تكتبوا فيها، ومن بعد كنتابعوا معكم حتى كتكون الامور كلها قانونيه. يلا الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوا مع العائله الاحباب والاصدقاء ديالكم وكذلك العائله ديالكم والناس اللي مهتمين بالشراء باش يجيو يستمتعوا في الفيرمات ويخرجوا من المجال الحضري اللي حتى واحد ما بقى مرتاح فيه. يلا وما تنساوش الا كنتوا اول مره كتشاهدونا تابونوا معنا في القناه باش تستمتعوا بالجولات والخرجات ديالنا، ونشوفكم في فيديو مقبل ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.